اهلا وسهلا ومرحبا. صباحكم بالربح والعافية ان شاء الله يا ناس طيبة، ربي يحفظكم ان شاء الله. يا خويا ال matériel اليوم راه كاين، واش راه كاين برا؟ اصبر ذاك نقول لكم واش راه كاين برا. سامحونا على كل 307 هذيك راك تشوف فيها، هذيك مازوت راه جاي الاخضر، شوفوا عمكم الاخضر راجل. هذيك 307 مازوت، وكاين هذيك النيبيرا، وكاين هذيك 307 اللي صورناها البارح. اصبر شوف نصور. وكاين لاكونا هذيك essence gaz، هذو ليهم برا. اروح هذاك ندخلوا الداخل، اروح على سي الاخضر، اروح حبيبي روح. هذه تعمل، هذه تعمل essence، واش فيها موتور؟ تاع براكابول زوج. وسومك شبعطوك؟ قري سهلة. واش راك؟ لاباس؟ هيا اعطينا الرقم تاعك، شوف هاتي رقمك. واش راه فيها peinture هذه؟ ما فيهاش peinture ولا صافي. الموتور زين وبواطه في مجدل ولا وين معاود؟ معاود فيه مجدل. كلك عاود صفر والله يا مجدل عاود الموتور. ايه 06 06 86 86 96 96 04 04 04 30 30. هاي عيطوا له لهذه برك، ربي يحفظكم ان شاء الله. pare-chocs مسبوق هذا. هاي روح. الكروز، الكروز هذه راها مازوت، فيها boîte auto، moteur simple، ماهوش الموتور ذاك الموسوس داير، ما فيهاش الموتور ذاك اللي موسوس فيه l'électricité ياسر وكذا، هذا simple. هي شوية فيها deux roues سهلة الحية. وراك كاميوك، وراك دخلوا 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 دخلوا. يا قولوا اطلق لا لا. الكمايره عندنا زوج، واحد double cabine، واحد كابينه واحدة وفريكو. ربي يحفظكم ان شاء الله. عندكم الاخضر يا بنيه. 09 هذا بليده. ايه بليده، ها اهبط لي، اهبط لي يا بليده، اهبط لي. ايه واش راه فيه سبيق هذا؟ واش راه فيه؟ وين رايح؟ واش راه يدير؟ واش راه يدير؟ هربي توك توك صغير. صفر 05. انت وراك ساكن قبل؟ هنايا. ها بير خادم. ايه راك ليه؟ الله يبارك خير الناس. 05 05 ايه 56 56 84 84 75 75 06 06. عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. موتور تاعو boîte la suspension. عاود كل جديد. الله يبارك الله يبارك. ما يصرف والو، سما يصبح خدام. اصبح خدام. هاي مريح صح ما عليناش. صح. هذه عطاو له 65 NF dci. هذه NF dci عطاو له 65 مليون. السبيطار ما فيهاش به هنا. فيها قال لكم هذه raccord في الليل l'arrière. هذا مكان والبيع مش بعيد. قال لكم والبيع مش بعيد. لا توت كذا زقايق الندبات كل فيه. هاي صح 106 ساكسو 45 مليون. كاين هذه وكاين واحدة اخرى deux portes sport. كاين هذه كاين ايه تعمل هذه هذاك هنا. ايه هات لي رقمك. هذا الرقم تاع هذا 07 70 70 25 25 00 00 10 10. هاي سهلة ما هذه عين وسهلة. هذه راها في عين وسهلة، عيطوا عليها وما تكثروش عليها. الله الله تبدلوا البيع ولا تبيع ولا شنو؟ قال لكم بيع، بيع موتور زين فيها. série تاع الوضع نشوف فيه زين. قال لكم moteur boîte la suspension زينة. ها حديثه هو عيطوا له ربي يحفظكم. قال لكم garantie صح. هذه 45 45 عندنا هذه وعندنا واحدة اخرى deux portes ثاني زينة sport روعه. هذه مازوت ياه مازوت مازوت مازوت. اي والاخرى essence. عندنا واحدة اخرى ثاني fort l'alliage كذا الزقايق الندابات كل فيه. عندكم الاخضريه بنيه. ايه راك اصبر. ايه اروح هذه الاخضر هذه شحال؟ الاخضر طلع لي مبروك. ايه معليش اروح طلع لي مبروك. 07 82 07 82 70 70 38 38 65 65. عيطوا هذه سهلة مهله. هذه وشنو؟ طلع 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 75. هذه 75 مليون البيع تاعها. الرخايده هاشت la sept la sept الله يبارك. ميكانيك ما تخلط والو. ديروا ثلوج برا. هذه يمشي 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 يمشي. ها افتح الباب. طلع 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 الصالون الداخل كل شيء ميقل. الصالو زين. ها عمكم الاخضر يهدر مادام الاخضر كي يقول لكم حاجة زينة زينة. كاين هذه ب 40 وفيها مساعد. فيها مساعد. هذه تبعت منهم. هذيك الله يربح عمرها ان شاء الله. لوغان تبعت. زيد الكونغو هاي نزلت من هنا. المهم الخريدات الاخرين كيما مورف كالعادة كالعادة والعويد. هذو اللي عندنا ربي يحفظكم ان شاء الله. كاين هاربين double cabine sport بالك تشوفوه نصوروه برا برا. ايه هذا كنعاودو نصورو لكم هاربين double cabine برا. اصبر شوف واش بها ذيك تدعو فيها واش بها؟ ايه باغي سيدي سهلة خويا سهلة حبيبي. وراه الهاربين double cabine، وراك الهاربين، وراك الهاربين، وراه الهاربين. ايه. اروح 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 لي اروح لي. كاين هذا انه يبيع فيه مولاه double cabine تاع chantier تاع قضية صوالح. هات لي رقمك، هات طلع رقمك، ها طلع الرقم تاعك. حالي طلع، ممكن طلعوا شنو يعود كل يوم نعيط لك انا. لا لا طلعت قاعد لا عيط لا عيط عيط له. double cabine خيرات ربي الله يبارك. يبيع فيها حالة تبيع لنا طلعوها. هي انا قلت لهم عليها، قلت لهم النبي 0 والله 0 06 06 67 67 63 63 76 76 77. 77. عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم هذا الخريطة اللي عندنا والسلام عليكم.